السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، أسأل الله سبحانه وتعالى تكونوا جميعا بخير وصحة عافية. كنطلب الله سبحانه وتعالى يديمها عليكم ويمتعكم يا ربي بالصحيحة وبالعافية وبالقوة يا رب. قولوا أمين. اللهم أمين يا رب جميعا. اللهم صل على سيدنا محمد على آل بيته الطاهرين. فاليوم إن شاء الله جبت لكم وصفات ديال الكحبة، حيت الكحبة كيف كتعرفوا كاين داك السعال اللي هو ناشف وكاين اللي عامر، يعني الكحبه كتكون عندنا عامره او خاويه كيف كنقولوا. فبالنسبه للكحبه اللي هي عامره، الكحبه اللي هي عامره يعني راه الصدر ملتهب، كتكون عندها ديك الكحبه عامره، كيطلع لنا داك البلغم، اما كيكون صفر او خضر. فاذا كان خضر نعرفوا ان الصدر فعلا يعني كيف كنقولوا راه الواحد مصاب بالبرد، واحد الضربه اللي خاصو الدواء. فغنشوف ان شاء الله وصفه طبيعيه لهاد الكحبه اللي هي عامره. فشنو كناخذوا هذاك اللفت الابيض كيف كتشوفوا، انا حيت حكيته فخليت غير باش نوريكم اللفت اللي خديت هو هذا اللفت اللي فيه اللون الحجري. فغتاخذوا لفته جوج على حساب واش كبيره ولا صغيره. حكيتها بهذه الطريقه هذه، يعني ما تكونش غليظه، وتبيتوها ليله كامله. انا حيت اللي بغات دير سنيده ديرها، انا اللي عندها العسل الحر ديرو، انا تصاب عندي هنا عسل التمر فدرت هذا العسل ديال التمر. فكتبيتوها ليله كامله. فهانتوما كتشوفوا كيفاش بدات كتطلق ليا داك السيرو. هذا السيرو هذا هو اللي عندنا حنا الغرض به. فهاد اللفت هذا صدقوني علاش اللفت، لان اللفت بطبيعته هو سخون. فكتاخذوها يعني هكا معلقه صغيره 3 ديال المرات في النهار. بالنسبه للوليدات الصغار واحد المعلقه هكا صغيره، الا كانوا صغيورين يعني ديك نص معلقه صغيره. فهاد اللفت هذا كيخرج لينا داك الشيء اللي في الصدر وكيطلعوا لينا، وبالتالي كتخفف هذيك الكحبه. لان حنا كنعرفوا واحد الصاب بالكحبه يعني راه ملي كيبقى يكحب بحال كتحسوا بالجناب، كيف كنقولوا كيعطيو واحد الالم، كيفرع ديك الكحبه كتفرع الجناب. بالنسبه للثومه رانا تسبق لي ودرت عليها يعني وصفه في القناه، يعني راه كاين الفيديو اللي بغات ترجع للثومه. الثومه حتى هي كيف كتعرفوا راه اونتيبيوتيك فوق، ممكن انكم تحكوها وتشربوها مع الماء او ديروها مع الزيت، فما كاينش اشكال. الثومه حنا كنعرفوا يعني انها فعاله جدا. الوصفه الاخرى اللي عندي هنا، وهي عندي هنا هذه الشريحه مع الثومه اللي كنت نيت درت معكم. ف نوريها لكم. انا كيف كتشوفوا هنا راه عندي مقطعاها صغيره وحكا هذيك الثومه. فالطريقه انا ما كنبخرهاش، ولكن كنطيبها مع الماء ومع الزيت حتى كينشف هذاك الماء. كتبقى لي غير هاد الزويته كيف كتشوفوا مع ديك الشريحه ومع الثومه. بطبيعه الحال الطريقه راه كل شريحه بفص ديال الثوم، غير الفص ديال الثوم ما يكونش كبير، ومن بعد راه كيتمعس صافي ما كيبقاش يبان. فكتبقاو خذوا حتى الشريحه والثومه، ما تاخذوش غير الزيت، وغادي يتخاد واحد 2 مرات في النهار كافيين. لان كنعرفوا الثومه انها اللي كثر منها غتهبط له الضغط، فما كاينلاش نكثروا منها بزاف، ولكن الا خديناها مره 2 يعني راه كافيه. فهذه بالنسبه الكحبه قلنا العامره. وصفه اخرى ديال السمن الحايل مع الثومه. فاللي عندهم السمن الحايل اللي كيكون مصوب على اليد مع الثومه، اما كتحكوها في هذاك السمن او كتسلقوه وتمعسوها معاه. بالنسبه للسعال الناشف كناخذوا الزعتر رائع جدا. هذا الزعتر هذا بطبيعه الحال من بعد ما كنقيوه كنعمروا بريد ديالنا. هو هذا انا نيت صوبته غادي نشربو. فكناخذوا هذا الكويس ديال الزعتر يكون سخون، وناخذوه واحد 2 مرات في النهار. فصدقوني الزعتر كينفع في الحاله ديال هذاك السعال الناشف. وبالنسبه للصباح على الريق خذوا زيت العود مزيانه حتى هي كترطب الحلق. وبطبيعه الحال راه كاين حتى عرقسوس، غير انا ما توفرش عندي دابا. عرقسوس حتى هو جيد مزيان في البرد، علاش؟ لانه حتى هو سخون. ممكن اننا نطحنوه وناخذوه هكا شويه نشربوه مع الماء، فما كاين حتى شي اشكال. فنطلب الله سبحانه وتعالى انني نكون نفعتكم. فالى فيديو اخر احبتي في الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.